السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم حلقة جديدة إنه شلون نساوي عجينة الكبة. متى ما عرفتوا تساوي شلون تساوي عجينة الكبة هي الأساسية، خلاص بتعرفوا تساوي بقى كبة لبنية ومشوية ومقلية وبالصينية وصاجية ومبرومة ويلي بدكم إياه. المهم تعرفوا إنه شلون تساووا العجينة الأساسية. كتير مقاديرها سهلة وكتير مكوناتها قليلة وما فيها شي. شو بدكم على بركة الله؟ بدكم ماكينة كبة، وإذا معكم ماكينة كبة بتصير بالخلاط المولينكس، وإذا ما عندكم خلاط مولينكس أمركم الله بإيديكم. بس بدكم برغل ناعم. برغل ناعم هي كاستين، حطينا لهم مية حوالي كاستين تانيات وخليناه هون نص ساعة حتى يطروا منيح. شايفين شلون؟ مع هون وهدول نفشوا كمان، هدول كاستين بس نافشين. بدكم نص كيلو لحمة هبرة، يعني حوالي 90%، يعني الدهن فيها أكتر شي 10% بس. شايفين شلون؟ بدكم بصلة معها كون، بدكم ملح، فلفل أسود وبهارات، وبدنا الماكينات مالتكم نساويها بالماكينة اليوم. وبدنا مشان نكبكب بدكم تساوي لبنية مقلية مشوية، مشان وقت تكبكبوا بدكم شوية نشا مع مي باردة مشان ندهن ايدينا وقت نعمل الكبة ونكبكبها. وبيجوز اذا لقيناها يعني مو طرية مثل العلكة، بيجوز بدنا نحط لها شوية مي باردة حتى تصير طرية مثل العلكة. هلا شو بنساوي؟ هلا نفرم البصلة واللحمات والبرغلات بالماكينة الكبة وبنطالعها بنرجيكم اياها، وطبعا بنحط لها بهاراتها. يلا قول بسم الله وصلوا على النبي. هلا ناخذ كفوف، نلبس كفوف. هي ماكينة وطالع صوت تضوج، اسمعوا بسم الله. هلا بنحطها بهذا الصحن، بنحط التوابل والملح والبهار، بنرد بنحطها وش ثاني بالماكينة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نسأل حدا يحط لنا الملح والتوابل، يا بنكون نحن نغير الكفوف كلهم. راح نحط معلقتين صغار ملح ومعلقة صغيرة فلفل أو 7 بهارات. هي غيرنا الكفوف ونعجن شوية قبل ما نحطهم بالماكينة مرة ثانية حتى نخلط البهارات والملح. متى ما عرفتوا هالوصفة هاي خلاص كله صار سهل عليكم. هلا كبة لبنية مشوية مقلية بالصينية كله بصير، صاجية كله نفس العجينة الأساسية. بيجوز البهارات تختلف، يعني شوي بيقولوا لك هات زايد هيك، حط هيك، حط كمون كمون، يعني ها كله هذا. بس المهم الأساسية المكونات هدول هن. هلا بنشعل بنرد الماكينة وبنخلط بنرد حتى تصير. شايف شلون ما أحلاها العجينة؟ شايف شلون طرية؟ هيك بدها تكون. إذا يبست لقيتوها يابسة حطوا لها شوية مي باردة. هلا هاي بنرد بنشغل الماكينة ونشتغل فيها بنرد. خلصنا الحمد لله ولا أحلى منها. شايفين شلون ما أحلاها علكة. هلا بدكم شوية زليتوها نشفت شوية حطوا لها مي باردة معلقة معلقتين.
هلا هي خلصت الكبة. هلا شلون بدكم تكبكبوها؟ أنا مساوي كبة مقلية ومشوية، هلا بدي ساوي لبنية وبدي ساوي كمان كبة بالكشك. هي طيبة كتير بالكشك نساويها، نرجيكم إياها خطوة خطوة. هلا مشان الكبكبة لازم يكون عندكم شوية نشا مع مي باردة مخلوطين مع بعضهم مشان الكبكبة. شايفين شلون؟ هلا مشان الكبة اللبنية بدها تكون حوالي 25 جرام، يعني ل 30 جرام، قد الجوزة، يعني قد الجوزة، حبة الجوزة. شايفين شلون بتكبكلوها هيك بسواها طابة، بعدين بإصبعتكم بتساووا هيك. طبعا بدكم النشا مثل ما قلت لكم، هلا هيك هي اوليه هيك، بس بدكم نشا ومي مشان ما تلزق على ايديكم. يكون عندكم الحشوه هي، شايفين شلون صارت هلا؟ صارت مثل الفنجان. فشو بتساووا؟ بتحشوها بعدين بتسكروها من راسها، بعدين بتحاولوا بايديكم بالنشا والمي طبعا هيك. ليك شلون صارت ما احلاها؟ سكرت. هي هي وحده من الكبه لبنيه، هيك الحجم بده يكون. اذا كبه مقليه بده يكون اكبر. شايفين شلون؟ كبه حميص بتكون هيك قدها كمان صغيره، بس بتكون بالحشوه في دبس رمان. هلا هيك شايفين ما احلاها؟ هي هلا منيحه. هلا هي بنساوي غيرها، بس طبعا بدنا نساوي الحشوه. هلا هي بلا حشوه، فبدنا نفتحها ونساوي الحشوه بعدين نقلكم. هي الكبه بدي اساويها تبع اللبنيه، وكمان بتصير مثل ما قلت لكم للمقليه ولا بالصينيه، وهلي بدي اساوي انا كبه بالكشك كمان بتصير. فهذا شو بدنا نساوي؟ بنقلي اول شيء الصنوبرات. نقول بسم الله، نحط الصنوبر، بس الحمار من ايمون. هلا من ايمون نحط البصلات. بصل هدول شي 3-4 بصلات ناعمين، شي 5 دقايق تانيات بنحط اللحمات عليهم وبالتوابل، ملح، فلفل، سبع بهارات، شوية قرفة. هلا بنحط اللحمات. هي لحمة ناعمة، يعني فيها دهن طبعا، يعني مو هبرة. هلا خلوها على النار حتى تتقلى اللحمة. معلقة صغيرة ملح، هاي 7 بهارات بنحط منيح، شي كمان معلقة صغيرة قرفة، شي ربع معلقة صغيرة، وهي فلفل أسود شي ربع معلقة صغيرة. ونحرك، نخليها على النار لحتى تستوي اللحمة والبصل. نطفي تحتها بنحط عليها الصنوبر، نخليها تبرد قبل ما نحشي فيها الكبايات. هلا مشان الكبكبة شو نسوي؟ عندنا صحن، عندنا مي ونشا باردة طبعا، وعندنا الحشوة. هلا ناخذ قطعة نساويها مثل ما قلت لكم الجوزة، نبل ايدينا المي ونشا ونحفرها بإصبعتنا. شايفين شلون؟ هلا بنحشيها شوية حشوة ونسكر عليها. ناخذ ايدينا بنلك نسكر عليها منيح مشان تطلع هيك منظرها حلو. شايفين شلون خلصت؟ نساوي غيرها. يعني حاولوا جيلكم يكون نفس الحجم تقريبا، قد حجم الجوزة. شايفين هاي قد الجوزة. شايفين الله وسع النبي؟ مثل ما قلت لكم بلوا ايديكم اذا شفتوا حالكم عم تنشف او شي، بلوا ايديكم بنشا ومي باردة. خلصت هي هيك، نحط لها
حشوة نسكرها. شايفين شلون محلاها صارت؟ اللهم صل على النبي. هلا بنساوي وحدة ثانية وانت ما عم نساويهم كلهم لحتى نساوي اللي بدنا اياه. بدكم نساوي كبة لبنية هي برجيكم شلون نساوي اللبن بس بحلقة ثانية. شايفين شلون قد الفنجان طلع؟ نحط له حشوة ونسكرها. ناخذ نعملها بين ايدينا وندورها هيك مسكر. شايفين شلون؟ الله صل على النبي. خلصت. نرجعكم إذا لقيتوا الكبة نشفت شوي حطوا لها شوية مي ونشا. شايفين شلون؟ أنا تعلمتها من أمي الله يخلينا إياها يحفظها يحفظكم أمهاتكم وآبائكم يرحمهم إن شاء الله ووفقهم كلهم الدنيا وآخرة. قولوا آمين. هاي هيك نفس الشي. شايفين شلون؟ فنجان صار. بنسكرها وندورها. شايفين شلون صارت؟ قولوا بسم الله دائما وابدا تتيسر الامور ان شاء الله. صلوا على النبي دائما. هلا بتكبروها هاي بتصير كبة مقلية دبل يعني اذا بدكم. اللي بيزيد تقدروا تحطوه بالبراد او بالفريزر. هلا غسل ايدينا ونغطي هاي بنحطها بالفريزر. هاي ما بتنبل بالبراد لفترة طويلة هواكم فيها لحمة لانه يعني لبكره مثلا بس. اما هي بعدين اذا بدكم ما بدكم اياها لبكره بعد بكره بدكم تحطوها بالفريزر تفرزوها. هلا مشان الكشك بيجي ناعم بودرة مثل ما بدنا كاسة بدنا نحله بمي باردة 4 كاسات أو 5 على حسب شو بدكم. بتكتروا إذا بدكم أكتر. هيك بيجي بودرة. أنا أتركهم عشان قصته هذا. بيحطوا عليه لبن بيتركوه لحتى يتخمر حوالي الشهر. يروحوا يجوا يحطوا عليه للبرغل لبن حتى يحمر ويتخمر. بعدين بيخلوه ينشف. بعدين بيطحنوه بيساووه ناعم مثل هذا. فهذا خالص. هذا من عند مين؟ من عند المحلات العربية هون عندنا بشيكاغو. هلا هذا بنحطه بمي باردة وندوبها. وديروا بالكم على حالكم ما تطرشوا. بندوبه على البارد قبل ما نحطه بالطنجرة. هلا الطنجرة بحط لها اللحمة والبصل اللي أنا ساويتها مقلايين خالصين. بسخنها شوية وبكت عليه هون الكشك وبسخنه لحتى يغلي على نار واطية. وأنا بحرك مشان يسمك شوي بسقط فيهم الكبايات وخلصت. وآخرها بنحطها بصحن تقديم. بنزينها. شو بنزينها؟ بنزينها بشوية صنوبر مقلي بشوية مثلا بنقلي توم ونعناع يابس بنقليهم نحطهم على وشها أو مثلا لحمة وبصل على وشها كمان كله بصير. فهلا شو نساوي؟ بنروح على الغاز. هلا بنحط اللحمات. في منهم بيحطوا كمان بطاطا هون. شوف بطاطا صغيرة ناعمة بخلوها على النار مع الزيت وعم بيقلوها باللحمة وبالبصل والبطاطا شي 10 دقايق حتى تطرى اللحمة. بعدين بضيفوا لها الكشك. يعني هي أكلة فاخرة محترمة. هي بالشام كتير مشهورة. بس هي الكبايات هي بيساووها بأنحاء تانية. أنا سمعتها من زملائنا بيساووها بطرطوس باللاذقية أماكن أخرى من سوريا. فقلت لحالي يجربها وقالوا عليها كتير طيبة نساويها وتدعوا لنا عليها إن شاء الله. فهلا بنحط الكشك. ديروا بالكم على حالكم ما تطرشوا وحركوا دائما. بدها شوية مي أكتر حطوا له شوية مي أكتر. هذا الكشك فيه ملح
فبدكم بالاخير شوف اذا بدها ملح حطوا لها ملح بس مو من اول شيء. فهلا نتركه لحتى يغلي وما نحرك، بس ليغلي بنسقط فيه الكبايات. بدت تغلي بنسقط فيهم الكبايات شوي شوي. بسم الله الرحمن الرحيم. بدهم شي 5 10 دقايق. شوف الكبة استوت، تكون خلصت كبة بالكشك. بنزينها بعدين بصنوبر ولحمة وبصل كله مقلب يكون، أو نقلي توم شوية نعناع يابس ونقليهم ونحطها على وشها مع الزيت اللي قلينا فيه. كبايات استووا يصيروا يفوشوا على الوش. إن شاء الله تجربوها ببيتكم تعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بأحلى كبة بالكشك.